السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الفوتوشوب، وغادي نشوفوا التعامل مع واحد ليفي اللي هو تري سبيسيال واللي قليل اللي تيستعملوه، اللي هو لو ماسك دو فيزيون. دونك غادي نمشيو نفتحوا اللوجيسيال ديالنا ديال الفوتوشوب، غنمشيو نديرو فيشي نوفو دوكيمون، ونحاولوا نديرو فواحد لا طاي فورما A4 en centimètres et je valide. هنايا فتحتها فورما بورتري، انا بغيتها فورما بيزاج، غنمشيو نديرو ايماج، روتاسيون دو ليماج ونديرو 90. فوالا، غنمشيو نديرو فيشي امبورتي لا بروميير ايماج، و لا بروميير ايماج باغ اكزومبل غادي نمشيو ناخدو هاد ليماج هادي، غادي نكبرها شويه هكذا على ليماج ديالي كامله، وهنا غادي نحاولو نبينو ليفي ديال لو ماسك دو فيزيون، لو رول ديالو بالنسبه لا فيزيون اونتر دوز ايماج. نديرو امبورتي، نجيب لا دوزيام ايماج اللي هي هادي. فوالا، دونك حتى هي نحاول نكبرها شويه على لي بور ديال هاد البلون دو طرافاي ديالي بحال هكذا. الوغ لا لاحظتو معايا عندي هنايا هاد ليماج خصني نحاول ندير هنايا بالنسبه لي بور ديالها يكونوا شويه يعني فيهم واحد شويه ديال الكونتور بروغريسيف باش يمكن ليا نيفاسي في هاد لونطروا هكذا. الوغ كاين بعض الاخوان تيستعملوا لاغوم. لاغوم انا بالنسبه لي هاد لاغوم سي ان اوتي ديستركتيف. دونك اولا الا خديت لاغوم وبغيت نيفاسي من هنا تعطيني هاد لو سين ديال لانتردي. علاش يعطيني هاد لو سين ديال لانتردي؟ باسكو مون كالك الي اون فورما اوبجي ديناميك. دونك باش يمكن لي نستعمل لاغوم خصني نمشي ندير بيكسيليزي لو كالك. دونك حنا نديرو لا ميثود اللي ما خصهاش دار اصلا، داكور، اللي هي لاغوم. هنا لاغوم غنمشي ناخدها افيك لا دورتي ديالها تكون زيرو بحال هكذا، نقص شويه من لاطي ديالها، فوالا بحال هالشكل هكذا، ونجي ندير هنايا هكذا ان كليك غليسي كوم سا باش نسحب لاغوم ديالي بحال هكذا. ولا بغيت ندير واحد لا لين دغوات، نحاول نجي لهنا وندير ان بروميي كليك وندير شيفت ونكليكي في هنا في البور الاخر من هذا الكوتي هذا، فوالا، وتعطيني بحال الشكل هكذا. مي لا جينا نشوفو بان ليماج راني محيت منها، تصور ان بغيت نرجع، يعني درت ان انغيسترومون وبغيت نعاود نرجع في ليماج ديالي ولا نرجع في الموفمون اللي درت، دونك في هذه الحاله امبوسيبل. دونك انا شنو درت؟ راني محيت من ليماج ديالي، وهنا هاد لا ميثود تنسميوها لا ميثود ديستركتيف، اون ديتروي ليماج. الوغ لا ميور ميثود اللي هي لو ماسك دو فيزيون. الوغ باش ندير لو ماسك دو فيزيون غنحاول ايتيليزي هاد لوتي هذا، ها هو نشوفو لانفو بلي يعطيني اجوتي ان ماسك دو فيزيون. دونك غنكليكي عليه وتيزيدني اون دوزيام فينيت. الوغ هنايا ما غاديش نتعاملو افيك لا غوم، غادي نتعاملو افيك لو بانسو و افيك لي كولور ديال نوار اي بلون. انا نحاول نسوبريمي هاد لو ماسك دو فيزيون وغنبين لكم بان هنايا عندي لو مارون، ولا نديرو لو روج باغ اكزومبل، وهنايا عندي لو بلو. فوالا، اين فوا غنأكتيفي لو ماسك دو فيزيون لي كولور غيمشيو يولي يعطيهم لي غير اون نوار اي بلون. دونك غنكليكي على هادو، فوالا، لاحظتو معايا بان عطاهم لي اون نوار اي بلون. الوغ لاحظوا معايا بان لو نوار افيك الا خديت لو بانسو و لو نوار شتي يدير تيمسح اون بارتي من ليماج. دونك انا نحاول نديرو ان تيست هنايا، لاحظوا معايا افيك لو نوار تنمسح اون بارتي دو ليماج، ولا انفيرسيت لي كولور اللي هو الراكورسي ديال اللي هو اكس تيعاود يرد ليا ديك ليماج اللي انا مسحت. دونك يعني دائما تيبقى عندي دائما لا بوسيبيليتي الا بغيت نرد لي زيليمون ديالي اللي مسحتهم واخا ندير ان انجسترومون،
يمكن لي نرجع ونعاود نرد في ليماج ديالي. الوغ انا هنايا غادي نمشي لا خديت لا ديورتي كانت 100% وجيت درت ان افاسمون هنايا، ما غاديش يعطيني هذاك لو بور فيه بحال الشكل ديالو كونتو بوغيسيف. داكوغ، دونك هنايا غنحاول ندير لا ديورتي ديالي ا زيرو، ولا طاي ديال لو بانسو ديالي بحال هكذا. يمكن لي نقص منها avec les deux points اللي كاينين في الكلافي، point d'exclamation pour augmenter la taille في الكلافي، les deux points pour diminuer ديال لا فورم ديالي. فوالا هنايا غنمشي ندير ان بروميي كليك هكذا avec le noir en premier plan، le premier clic بحال هاد الشكل هكذا، وندير في لا فان هنايا شيفت et je clique comme ça تيعطيني ليفاسمون تيكون غادي بحال ان تري كونتينيو وما تيمشي الينيي، يعني ما فيه لا ديفورماسيون لا والو. داكوغ، هذا بالنسبه لو ماسك دو فيزيون. يمكن لي نستعملو افيك لو بانسو ou bien je peux l'utiliser avec l'outil dégradé. Donc غنديرو CTRL ALT Z, j'annule. غنمشي ناخد l'outil dégradé avec le noir et le blanc اللي هو هذا، je valide. Avec l'outil le type de dégradé يكون linéaire. وندير un clic et glisser avec shift باش يعطيني لين droite. alors هنايا لاحظتوا معايا عطاها لي انفيرسي باسكو هنا راني مكوشي انفيرسي. CTRL Z نعاود نديكوشي هادي ونعاود عاوتاني ندير ان كليك غليسي واحد كومسا واحد 2 سنتيمتر بحال الشكل هكذا وتعطيني لو ميم تريك. دونك qu'est-ce qu'on remarque? On remarque que le noir il cache une partie de l'image en progressive, ou le blanc laisse apparaître une partie de l'image. Alors باش نشوفوا هاد لو ديغرادي ديالنا entre le noir et le blanc تندير الت وتنكليكي في لا فينيت ديال لو ماسك دو فيزيون تافيشي ديال لو ديغرادي ديالي الت وتنكليكي هنا. alors نعاودو نردوها avec الت. si par exemple je veux annuler l'effet ديال لو ماسك دو فيزيون وبغيت نحتفظ به تنكليك على شيفت، تنكليكي على شيفت وتنكليكي في لا فينيت ديال لو ماسك وهنايا جي انولي l'effet ديال لو ماسك دو فيزيون. داكوغ، دونك نعاود ندير شيفت و جو كليك عندي هنايا، او بيان لما كنت باغي تنغليسي جوست لو ماسك دو فيزيون في لا بوبيل ديالي. الوغ هنايا on va importer une autre image، fichier importer هاد لا فلور باغ اكزومبل. فوالا ونحاول نصغرها في هاد لا بارتي انفيريور. فوالا جو فاليد. الوغ لا ميم شوز بالنسبه لهاد ليماج حتى هي الا مشيت درت لا بيكسيليزي واستعملتها فيك لا كوم يمكن لي نافاسي لي بور ديالها، ولكن ما يمكن ليش نعاود نرجع لا سوبريميت من ليماج افيك لا كوم. الوغ لا ميم شوز اون فا utiliser ici le masque de fusion. فوالا انا خديت لو ماسك دو فيزيون غنمشي ناخد لو بانسو. لا خليت لوتي ديغرادي ديالي هنا يمكن ليا ندير لو تيب دو ديغرادي لينيا راديال، ندير لو تيب دو ديغرادي راديال. وهنايا غنمشي نانفيرسي لي كولور عندي هنايا وندير هكذا لو سونتر. لاحظتو معايا بان خلى ليا هذيك لابارتي بلونش هي لا فلور الوسطانيه بقات بحال هاد الشكل هكذا. دونك استعملتها افيك لوتي ديغرادي. ولا سي باغ اكزومبل بغيت ليماج تزيد تبان اكثر يمكن لي نكمل لو طرافاي ديالي افيك لو بانسو وندير لو بلون باش نبين ليماج ديالي ونصغر ليبيسور ديال هنا ولا لو ديامتر ديال لو بانسو ديالي افيك لي دو بوين وافيك لا كولوراسيون في البلون لان لو بلون ولا يبان ليا هاد لا فلور. دونك غنمشي نوضحها فوالا بحال هاد الشكل هكا. وهاد لابارتي الا بغيت نافاسي منها غنانفيرسي لي كولور ونجي لهنا ونحاول نمسح شويه نزيد ندورها بلو نوار بحال هاد الشكل هكا. فوالا دونك هادي استعملتها افيك لوتي ديغرادي وكملت لو طرافاي افيك لو بانسو. جو في سوبريمي هاد لو ماسك
فوالا هذا هو الهدف ديال لو ماسك، أن يمكن لي انفاسي في واحد ليماج، ويمكن لي انولي هذاك سكو جي افاسي، ولا واخا نسجل يمكن لي نعاود نرد داكشي افيك لا كولوراسيون بلونش. هنايا نو، هاد المرة غادي نمشي ناخد واحد لوتي دو سيليكسيون بحال هكذا، دابا ديسباس فوالا، نخلي هاد لوتي دو سيليكسيون بحال هكذا قدام، ونمشي نكليكي على لو ماسك دو فيزيون، تيأكتيفي لي اوتوماتيكمون لو ماسك دو فيزيون على ليماج ديالي. داكوغ. الوغ هنايا لاحظتو معايا لا ديبلاسيت هاد لو ماسك دو فيزيون ديالي، هنايا تيديبلاصا افيك ليماج. سي باغ اكزومبل انا بغيت نديبلاسي جوست لو ماسك دو فيزيون، تنمشي نحيد هاد لو شيناج اللي كاين بيناتهم عندهم هنايا. الوغ غادي نكليكي على هذا، جو ديزاكتيفي، وهنايا لاحظتو معايا عندي هاد لو كادر بلون، صافي دير بانني راني مسيليكسيوني لا فينيت ديال لو ماسك دو فيزيون، وهنايا جو في ديبلاسي جوست لو ماسك. عرفتيو؟ دونك تنحاول نخرج من ديك لا زون ديال ليماج ديالي. ولا باغ اكزومبل انا بغيت نديبلاسي ليماج، تنمشي نكليكي في ليماج ديالي هنايا، لو ماسك دو فيزيون يبقى في بلاصتو، ونديبلاسي ليماج على الانتيريور ديال هذاك لو ماسك دو فيزيون. داكوغ. الوغ غنحاولو نردو هاد لو شيناج، ونمشي نكليكي في لو ماسك دو فيزيون، ونحاولو ندخلو في لي بروبريتي ديال لو ماسك دو فيزيون بوغ روندر هاد لو ماسك دو فيزيون شويه ان بتي بو فلو من الجناب ديالو. دونك غنمشي ندير دوبل كليك هنايا في لا فينيت ديال لو ماسك دو فيزيون، و تيدخلني لي بروبريتي ديال لو ماسك دو فيزيون، وهنايا هو تنتيقنو بان راه حنا دايرين لو ماسك دو فيزيون. داكوغ. هنايا لا دونسيتي غنخليوها 100%، مي لو كونتوبوزيتيف هو اللي غادي نحاول نزيد فيه شويه. وانتوما تلاحظوا معايا الاطراف ديال هاد لو ماسك دو فيزيون تيولي شويه كوم الشكل ديال لو كونتوبوزيتيف، تيولي شويه فلو من الجناب ديالو. فوالا. دونك انا درت هاد لي في هذا. هنايا لو كونتور دو ماسك، داكوغ، تيعطيني لا بغيت ناجوستي هذاك لو كونتور ديال لو ماسك ديالي ليساج ديالو، انولي. وهنايا بلاج دو كولور بوغ باغ اكزومبل ماكسيميزي لا كولوراسيون ديال لو نوار و لو بلون. وهنايا نديرو كونترول زد، هو الشيء عطالي لو نوار. وهنايا انفيرسي هذاك لو ماسك دو فيزيون، يعني لو نوار اي لو بلون. انفيرسيت هكذا، لاحظتو معايا ولا هنا لداخل كاين لو نوار، و فيغ ليكستيريور كاين لو بلون، وبين ليا ليكستيريور ديال هذاك لا فلور بلونش. دونك نعاود نردها كيف ما كانت. اوكي. دونك هذا سي ليفي كيف كان وكيفاش نرجع. دونك بوغ انيلي لو ماسك. اوكي. دونك تنتمنى ان الدرس ديال لو ماسك دو فيزيون يكون واضح ومفهوم، ولا كان شي تساؤل صيفطوا لي في صندوق الوصف، وتنتمنى انكم تكونوا parmi لي زابوني ديالي. صافي بليزير انكم تكونوا parmi لي زابوني ديالي، وتنتمنى ان الدرس يكون راق الاعجاب ديالكم، والى الدرس القادم ان شاء الله، وتبارك الله عليكم.